السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم طبعا في قناتي قناه كوره. لو انت اول مره تشوف القناه ما تنساش تشترك في القناه. طيب في الفيديو دوت هتعرف ايه؟ هتعرف ترتيب الدوري السعودي، ترتيب الهدافين، نتائج المباريات اللي اتلعبت بعد انتهاء الجوله رقم 22 في دوري روشن السعودي. الجوله رقم 22 انتهت ونادي ونادي الخليج السعودي ما شاء الله هو عقده الانديه الكبيره. نادي الخليج السعودي النهارده بيتعادل مع نادي الاتحاد بنتيجه 1-1 في الدقيقه الاخيره، يعتبر من ضربة جزاء ملهاش اي 60 لازمة، ولكن بيوقف سلسلة الانتصارات بتاعت نادي الاتحاد وبيتعادل معاه بنتيجة 1-1 زي ما قدر يفوز على نادي الهلال السعودي في النص الاول من الموسم. وطبعا يعني كانت هو اللي وقف سلسلة انتصارات نادي الهلال السعودي برضه. فنادي الخليج هو عقدة الفرق الكبيرة حرفيا. نادي الاتحاد ما اقتنص ان هو موجود في المركز الاول ويوسع فرق الصدارة، ولكن للاسف نادي الخليج وقف كل الكلام ده. الرياض والفيحاء اتعادلوا 0-0، الاتفاق قدر يفوز على التعاون 1-0، الاهلي السعودي فاز على القادسية 4-1، والنصر السعودي فاز على الوحدة 2-0، والهلال السعودي فاز على الخلود 5-1. ودي كده نتائج الجولة رقم 22 وخلصت الجولة رقم 22. الترتيب حاليا ما زال الاتحاد في المركز الاول ب 56 نقطة، الهلال السعودي في المركز الثاني ب 51 نقطة بفرق 5 نقاط كاملين عن نادي الاتحاد السعودي. النصر في المركز الثالث ب 47 نقطة، والقادسية نفس ال 47 نقطة، ولكن فارق الأهداف لنادي النصر السعودي عن القادسية. الأهلي السعودي موجود في المركز الخامس بفرق طبعا 3 نقاط عن صاحب المركز الثالث والرابع اللي هم النصر والقادسية ومعاه 44 نقطة، والشباب السعودي في المركز الخامس ب 36 نقطة، في المركز السادس قصدي ب 36 نقطة. فدول كده أول 6 مراكز في الدوري السعودي. بعد كده بقى عندك الاتفاق، الرياض، خليج، التعاون، خلود، ضمك، العروبة، الفيحاء، الفتح. الهدافين كريستيانو ما زال في الصدارة وحده ب 17 هدف، وكريم بنزيما ب 16 هدف، وجوليان طبعا لاعب القادسية ب 15 هدف، ماركوس ليوناردو 15 هدف، عبد الرازق حمد الله 14 هدف. مستني منك لايك وتشترك في القناة. سلام.